أنا نفسي كنت باستغرب من اللي بالاقيه حافظ القرآن برقم الآية. طيب حفظت القرآن بودانك وعرفت بيتنطق ازاي وكررت الحفظ لحد ما لسانك حفظ الآيات، تيجي الخطوة الثالثة تحفظ بعينك. عمرك ما استغربت لما تلاقي ناس حافظين آيات القرآن بمكانها في المصحف، يمين ولا شمال ولا فوق ولا تحت، في أنهي ربع في القرآن، في أنهي جزء، وطبعا في أنهي سورة؟ أنا نفسي كنت بستغرب من اللي بلاقيه حافظ القرآن برقم الآية، وكنت أوقات بستغرب جدا لما ألاقي ناس حافظين يقول لك الصفحة دي أو الوجه ده تقريبا فيهم كام آية. كنت بقول في نفسي هم بيعرفوا الحاجات دي ازاي؟ ده بسبب كثرة النظر إلى المصحف. فلما تيجي تحفظ ومع التكرار تبص للمصحف كتير، أوقات تلاقي رسمة الآية اتحفرت في دماغك. طبعا وانت بتحفظ تحفظ بطبعة واحدة من القرآن الكريم، طبعة المدينة أو طبعة الشمارلي اللي هي منتشرة هنا في مصر. فوانت بتحفظ وبتكرر كتير على نفسك تقوم تغلط وتغلط كتير، والغلط ده مفيد جدا في الحفظ، لأنك كل ما تغلط هتقوم باصص في المصحف، وكل ما تزيد أخطائك كل ما هتبص في المصحف أكتر. تقوم عينك تاخد على رسمة المصحف ورسمة الكلام، شكل الآيات يطبع في عينك كأن عينك بتصور المصحف. تلاقي نفسك أوقات وانت بتسمع انت عارف ان آخرة الآية دي غفور رحيم، عينك بتقول كده لكن لساني بيقول عزيز حكيم أو عزيز رحيم، فأقوم مغمض عيني تقوم الرسمة تطلع قدامي ان هي غفور رحيم. انا حاسس ان انا شايف رسمة المصحف قدامي، فاقوم افتح المصحف واتاكد فعلا ان هي غفور رحيم. الكلام مطابق لرسمة عيني، فتلاقي الحفظ بيثبت معاك اكتر. مرة في اتنين في تلاتة تلاقيك حفظت مكان الآية فين، وكمان تحفظ السطر اللي فيه الآية والربع والحزب والسورة، وكمان مرة في مرة تلاقي نفسك حفظت حتى رقم الآية.